هي عبارة عن حديد صبس قيمة تاريخية. هذول والله التماثيل هذول بالقفاز هذا الجوان الموجود كانوا يدخلوا هذا القفاز هذا أجداد جايبين هذا الأفق ليس بالنور. هاي عندنا الحلبة اسمها القومي الحلبة
عبارة عن مثل نوع من الفطاير من العجين والمحشو بالجبن، الجبن الشركسي اللي من هذا الجبن الخاص اللي هو الجبن الشركسي ومقلي. هذا كان يستعمل في مناسبات كثير، يستعمل الى يومنا هذا نحن عم نستعمله. يؤكل مع الشاي، مع كاسة الشاي. هذا نحن فرجانا مع سماور. ايوه مع ابريق مع السماور. هذا كان ويقدم في مناسبات كثيره. هاي اسمها الحلاوه الشركسيه. الحلاوه الى الان في ستات عندنا ليتقنوا صناعتها، عباره عن طحين محمص بالسمن العربي ومجبول بالقطر، وكان يستعمل في كثير مناسبات يقيموا عليها احتفالات بحسب احيانا احتفالات الشراكس كانت تتعلق بمجالات حياتيه كثيره. الطفل مثلا لما بيمشي اول مشي كان يعملوا له صينيه حلاوه، هي كانت ضروريه تنعمل صينيه حلاوه. وكان يصفوا جنب الصينيه هي بعض الادوات الرمزيه مثل قلم، شاكوش، مقص، اشياء. والطفل هي كانت تستعمل اكثر شيء لاقامه السهرات والاحتفالات، وفي مناسبات مثلا بزمان ما كان في انسان انصاب معه كسور معه شيء، كان يقضي ليله طويله ويقضي يحس بالالم، فيعملوا هالقفاوه هاي البنات كان يتبرعوا تبرع بنات الحاره بنات القرايبين يجيبوا، وهذا كان يعلق تعليق ويقضوا السهره ويرفقوا عن هذا اللي متألم، يعني يخلوه ما يحس بالألم، يعملوا له احتفال يحس انه يعني خففوا عنه الألم، خاصة الكسور اللي كانت هي. هذا كان يعملوا له نقوش معينة، هي نقوش دقيقة وكي لأنه عم تغلى أثناء تجبيلها يعني هي، وإلى الآن لا نزال في البيوت يعني عم نستعملها. وهي الحلويات هي صناعة كيف هاي الصنعة بتغلي الحليب لحتى يبدأ يفور، يعني يفور الحليب بالغلي مع حامض. بعدين بيبدا يخسر، بنشيل الخسره وبنجمدها. هو نحن ميه الخسره هي بنحطها، بيحطوها كانوا لا تحمض، بيستعملوها بالمرات القادمه كمان، او هلا او كعك الحلو او شيء مو محشي. هذا كمان كان يقدم مع الحلبه. وهي البيتزا بطريقه هون بس الاختلافيه، وهي القفاوه. طبعا كانوا يتفننوا بالشغلات اللي يحطوها، يعني هلا اذا ممكن تشوفوها هي نماذج. انا هلا هيك كثير شجعتينا على انه هي انا خايف امتى المسموح نبدا ايمن؟ والله هذا شكرا. حط من كل واحد. لا انا بالاخير يعطيه العافيه. خليه هو بدأ حلو. موجودين كل واحد يدوا على شغله في سادة بيحب يحط بالجيبه كمان معلش. هيك زي ما حطها بجيبتنا هاي على السيارة.
هامش
عبر معرض جمعية المقاصد الخيرية الشركسية عن ذلك التطابق الكامل للموروث التاريخي والعادات الشركسية ما بين الماضي والحاضر، من خلال اهتمامه الأولي بعرض الأسلحة التقليدية كالسيف والخنجر الشركسي، بالإضافة إلى الملابس الحربية التي اشتهرت بها نساء الأمازون جدات الشركس الأوائل. في نماذج ثلاثة لملابس قصيرة قرأها الفنان من كتب يونانية وصممها على أساس نقلا عنها تماما. فالأمازونيات هن نساء المحاربات مشهورات في العالم كله، وكنا بدون رجال، فالشراكس تعرفوا عليهم، تحاربوا مع بعض في شمال القفقاز، ثم ثبت أنهم بلا رجال فقالوا عرضوا عليهم الزواج، وافقنا، ولكن قلنا لن نأتي إليكم في بيوتكم، تفضلوا أنتم. فوافقوا، تزوجوهم وصاروا جداتنا نحن شراكسة. اللباس الشركسي الذي هو الآن لباس مدني كان لباسا حربيا. فهنا على هذا الخط على الصدر هي رصاصات ليست جاهزة، وإنما من البارود توضع في البندقية ثم يضرب بها المقاتل. وقدمت الفرقة الفولكلورية الشركسية عروضا راقصة جسدت حالات الحب والحرب والوفاق، وقبل كل شيء تطور العلاقة الوجدانية بين الشاب والفتاة. بيصير الشاب أو الفتاة بالرقصة التالية للرقصة الأولى يعبر أكثر بحركاته، بسرعته، بابتساماته، وبالأخير بتيجي رقصة الوفاق التام هي تسمى، اللي وقتها الشاب بيتوصل لتفاهم تام وكامل مع الفتاة. وقتها بهالرقصة هي بالذات يعبر عن هذا الوفاق بأنه الشاب مثلا ممكن أنه يمسك إيد الفتاة، هي الرقصة الوحيدة اللي يسمح للشاب الشركسي أنه يمسك إيد الفتاة. رسخت العادات والتقاليد التي توارثها الشركس من أسلافهم مجموعة من القيم أصبحت مع مرور الزمن دستورا يحكم الكثير من علاقاتهم وأساليبهم الاجتماعية. التراث الشركسي مزيج من سحر الشرق ودفء الأسطورة، وإصرار على الحفاظ عليه رغم البعد عن أرض الوطن. ليلى موعد، الجزيرة، دمشق. لا تشبه ضواحي دمشق التي يعيش فيها الشراكس السوريون اليوم في شيء بلاد شمالي القفقاز، موطنهم الأصلي، بلاد الجبال والأنهار الكبرى والشلالات والخضرة والوجه الحسن. أما الفروسية وأمجاد البطل القومي شامل في مواجهة جيوش الأباطرة الروس، فقد غدت اليوم فلكلورا يستقطب أعدادا أقل من جيل الشباب الشركسي، في ظل تخوف معلن على ضياع الإرث القومي بعد تدني الاهتمام بتعلم اللغة الأم، وأيضا في استعمالها كلغة تخاطب يومية بعد أن خسر الشراكس في سوريا تموضعهم الجغرافي المميز نتيجة عوامل متعددة. أنا والدي من الأنيطرة ووالدتي من هون من الضيعة، وقت صار عدوان 67 نزحنا أنا ووالدتي على الضيعة هون لبيت أهلها، وبالضيعة هون ضليت يعني بين أولاد الحارة وأهل أمي كلياتهم ما بيحكوا غير شركسي، فتعلمت اللغة الشركسية حتى فتت على المدرسة، والمدرسة بلشت أتعلم اللغة العربية نتيجة الدراسة يعني. بس هلأ الوضع يعني بالنسبة للأولاد الصغار اختلف كتير، يعني بالحارة ما عاد حدا عم يحكي لغة شركسية، فبيطلع الولد، وبالبيت يعني قليل كتير اللي عم يحكوا لغة شركسية، فبيطلع الولد يعني ما عم يعرف لغة، بعد ما يصير عمره 20 أو 25 سنة عم يبلش هو يعني كجهد شخصي عم يصير يتعلم. ورغم التغني بالانتصارات والبطولة طوال الوقت، إلا أن النتيجة هي ذاتها في كل مرة، الهجرة والنزوح على اختلاف العدو. فقبل 200 عام أجبرهم القياصرة الروس على النزوح بعد مجازر مخيفة قضت على مئات الألوف منهم. ولم يكن البلشفي ستالين أكثر حنانا من أسلافه، وبعد استيطانهم في هضبة الجولان السورية أتى دور الإسرائيليين هذه المرة ليعبثوا بمستقبلهم ويطردوهم من أراضيهم ليتشتتوا بعدها في دمشق وريفها، خصوصا في الغوطة وفي الأراضي الأقل خصوبة والأكثر صعوبة طبيعيا، لتنتهي الحكاية بهجرة مألوفة في البلاد من الريف إلى العاصمة.
يوما تركوا الوطن اجوا على بلغاريا. سابقا كانوا يقولوا له الروملي هذيك الوقت، وعاشوا فيه 15 سنة. يوما انسحبوا العثمانيين من بلاد الروملي بلغاريا واجوا على تركيا. ذيك الوقت كانوا يقولوا له بلاد العثماني، ما كانوا يقولوا تركيا. اجوا من تركيا اجوا لهون، وتاريخ القرية سنة 1878، وسكنوا هذا 183 خانة. والمناخ كانت عاطلة كتير هون، مستنقعات وش اسمه، يعني أكثريتهم توفوا، يعني ما عاشوا. معرضون شكو هذا ساسكو تب سراحتب أنا سكوت فيوها تفضل الحاكم تداول الدفع ما تتهيسك وها داول الحمد لله. شوفوا موقع جاز بورا سدها وثق فيجا ولا سراحتب الله. وتأخذ عملية إعادة بناء الإرث الثقافي القومي اليوم أشكالا متعددة تقوم بها مؤسسات ضعيفة التنظيم وقليلة الموارد، ومن بينها جمعية المقاصد الخيرية الشركسية. جمعية المقاصد الخيرية الشركسية جمعية مقرها الرئيسي في دمشق، ولها فروع في حلب وحمص وريف دمشق. أهدافها اجتماعية، ثقافية، صحية، خيرية، رياضية. تقيم هذا المعرض ويضم الكتاب الشركسي المطبوع بلغات عديدة، كما يضم قسما للملابس الشركسية القديمة التراث فولكلور، وهناك قسم للأدوات والأسلحة القديمة التي كانت مستعملة لدى الشعب الشركسي. ولا يمتلك الشراكسة السوريون وجهة نظر موحدة تجاه انتمائهم القومي، فالأغلبية تعتقد أن سوريا وطن نهائي والعلاقة مع الوطن الأم ثقافية فقط. وهم حققوا اندماجا في البلاد في البنى الاقتصادية وبدرجة أقل في البنى الاجتماعية، فأغلبية السوريين لا يعرفون عن الشراكس سوى أنهم أولئك الناس الذين يتزوجون عن طريق الخطف. أما سياسيا فحققوا مناصب مميزة وحتى ضمن صفوف الجيش السوري. قتلنا نحن عام 1948 نحن قاتلنا مع الجيش العربي في عدة جبهات بفلسطين. في تل عزيزيات قاتلوا آبائنا، وفي كعوش قاتلوا، وفي بيسان، في عدة مدن فلسطينية قاتلوا واستشهدوا عدد كبير منهم. بحرب 1967 كمان أيضا كان من كافة المستويات في الجيش العربي السوري عم نعيش مع أهلنا هون، ومتساويين في التعليم، في الوظائف، في كل شيء نحن متساويين في الغروب. وأنا عضو مجلس شعب الآن في سوريا، ما في أي تمييز، ما في أي تفرقة. بالنسبة لحق العودة نحن طبعا ما في هناك مشكلة للعودة كمان. الأبواب مفتوحة الآن، الذي يرغب يمكن أن يعود، لا حاجة إلى تنظيم. في المقررات الأخيرة اللي صدرت عن الجمعية الشركسية العالمية يحق لكل واحد يرجع يستوطن في أرضه، ولكن ما الهجرة المعاكسة لم يحدث إلى الآن، ولم يفكر، ما بظن كثير بدهم يرجعوا. لا يوجد أي تنظيم شركسي خارج الوطن القفقاز، لا في تركيا ولا في سوريا ولا في الأردن. تنظيم سياسي ما موجود. السبب في ذلك لأنهم هم اجوا ضيوف إلى هذه البلدان. نحن داخلين بالتنظيمات السياسية العربية، ولكن بطبيعة الحال وبسبب كونهم أقلية قومية انجذب مثقفوهم إلى الحزب الشيوعي السوري في المراحل الماضية. ويؤمن تيار آخر منهم ببناء الوطن الشركسي وواجب العودة، وفي بعض الأحيان لم ينتهي الأمر عند حدود الحلم، وتطوع بعضهم للقتال في صفوف جيش القائد الشيشاني الراحل جوهر دوداييف. ورغم كون هؤلاء أقلية إلا أن الحزن على مقتل دوداييف كان عاما في كل أحياء الشركس في دمشق.
رغم السماح بعودة الشركس إلى بلادهم في شمال القفقاز بعد انهيار الاتحاد السوفيتي وإعلان أبخازيا استقلالها عن جورجيا والشيشان عن روسيا الاتحادية، إلا أن قوافل العودة لم تنطلق بسبب سوء الأحوال المادية لمعظم الشركس في بلاد المهجر. ليلى موعد، الجزيرة، دمشق. مهرجان الثقافة الشركسي الذي تشهده دمشق كل عام منذ بضع سنوات شهد هذا العام إقبالا كبيرا من الجمهور الدمشقي. والمهرجان الذي تنظمه جمعية المقاصد الشركسية تظاهرة تراثية يتم خلالها تعريف الجمهور بأهم ما يميز حياة الشركسي، وخصوصا آداب وتقاليد المجالس والزواج والحب والحرب والفروسية. أولا مين هن الشركس؟ هن الشعوب تعيش في القفقاز، في جبال القفقاز تقريبا على بعضها، يعني على شاطئ البحر الأسود. بدي أقول لك إنه طبيعة المنطقة جميلة جدا، هي الجبال، خاصة جبال خضراء، أنهار كبيرة، شلالات تجدي وصفة في كثير من حتى أدب الكتاب الروس الكبار مثل تولستوي، ليرمونتوف، بس ليرمونتوف الشاعر المشهور في القرن التاسع عشر تحدث عن القفقاز، وكتب حتى إحدى رواياته عن الشعوب القفقاز. هالشعوب عانت اضطهاد كبير جدا، انتهى ذلك بحروب كبيرة بين القياصرة الروس وبين الشعوب الشركسية. بالنهاية هجرت الشعوب الشركسية، وحتى خلال هجرتها كان مأساة كبيرة، لأنه بعضها غرق في البحر على سفن قديمة ومكتظة إلى آخره، وبعدها بعضها قرر الانتحار غرقا. عديد من المأكولات، من بينها بنقول عن الحلفة، وفي عنا الحلاوة الشركسية، وفي عنا البيدا، وفي عنا الأباوة، خبز حلو بيقولوا له لقمة، وفي عنا الجبنة الشركسية. بالنسبة للحلاوة الشركسية رمزها هي أول خطوة بالطفل، سواء طبعا ذكر أو أنثى، لما بيخطي أول خطوة هاي بيعملوها الحلاوة الشركسية. في عنا الأوباوة، هذا بيعملوه بوقت إنسان يصاب في الحرب. بالنسبة للحلفة هاي عبارة عن أكلة مالحة، هاي بيقدموها بالأفراح وبالأحزان، هاي دوما بالأعياد هي محطوطة على المائدة الشركسية مع الشاي سماور. ورغم كون المهرجان مناسبة للتواصل مع البيئة الاجتماعية في البلدان التي يعيش فيها الشراكس بعد هجرتهم من القوقاز، إلا أنه في الوقت ذاته فرصة لتعريف جيل الشباب الشركسي بتراث أجداده وحضارتهم. في رقصات متسلسلة معينة عند الشراكس بتمثل التدرج العاطفي بين الشاب والبنت. يعني بالحياة اليومية أو بالحياة العادية الشاب ممكن يتعرف على البنت أول يعني بلقاء معين ما يكون يعرفها، بقى بيكون هون العلاقة شوي محدودة والتعبير بيكون محدود. بقى هالمرحلة هي في رقصة بتعبر عنها، وبتصير يعني تترسخ العلاقة بين الشاب والفتاة مع الوقت. بصير الشاب ممكن يعبر بعواطفه أكثر والفتاة كذلك. هون الطابع بياخذ طابع السرعة أكثر، والشاب بنلاحظ بهالرقص هذا انه بيعبر اكثر بملامح وشه. يعني الرقصة الأولى بتكون أكثر رصانة، الرقصة الثانية أكثر سرعة وأكثر مرح.
التواصل بين الأجيال بالنسبة للمجتمع الشركسي تبعنا يتم أولا في الأسرة، فنحن شعب شديد التمسك بعاداته وتقاليده وتراثه، ونرى أن هذه العادات والتقاليد والتراث من أجمل العادات عند الشعوب. ثم لدينا بعض المؤسسات الاجتماعية مثل الجمعية الخيرية الشركسية بدمشق، بحيث يتم فيها لقاء الكبار مع الأصغر سنا، مع الشباب، مع الفتيات، فيتم انتقال هذا التراث عبر الأجيال. الانفتاح الذي حدث في روسيا مؤخرا سهل السبيل أمامنا للوصول إلى مصدر تراثنا ومصدر لغتنا وعاداتنا وتقاليدنا اللي هي القفقاس الشمالي الشركسي. ويتخوف باحثون ومؤرخون شراكس من أن لغتهم القومية تكاد أن تندثر بعد أن فقد الجيل الحالي اهتمامه بها، وخصوصا بعد الهجرة من الغوطة والريف عموما إلى مدينة دمشق. بعد أكثر من 200 عام من الهجرة الكبرى حافظ الشراكس على تقاليدهم وتراثهم الحضاري، ويبدو نجاحهم الأهم في نقل هذا التراث إلى جيل الشباب في تواصل حضاري لافت رغم كل الصعاب. فاتنة خير، مساء الخير يا عرب، MBC دمشق.